أبو تريكة يعلق على غياب نجم الأهلي كولر وضعه في الديب فريزر. أكد محمد أبو تريكة نجم الكرة المصرية والنادي الأهلي السابق أن النادي الأهلي لابد أن يفصل بين الدوري المصري ودوري الأبطال أفريقيا، مشيرا إلى أن التركيز سيصل لأعلى مرحلة خلال نهائي البطولة القارية. وقال أبو تريكة في تصريحاته التلفزيونية: منافس الأهلي في الدوري المصري هو بيراميدز، ومدربه بيضع ضغوط دائما على النادي الأهلي، ومارسيل كولر والذي يؤكد دائما بأنه غير مرشح للتتويج بالدوري. الضغوط كثيرة أصبحت على الأهلي الذي أصبح مطالب بالانتصار في المباريات المحلية من أجل الوصول للمركز الأول، ومارسيل كولر يقوم بشيء جيد وهو تجهيز كل اللاعبين من أجل المشاركة في المباريات وتقديم مستوى جيد. وأكمل أبو تريكة: كوكا نفس ستايل أكرم توفيق في الأهلي، وهناك لاعبين مختلفين في وسط الملعب مثل أفشة وإمام عاشور والسولية. اليو ديانج بعيد عن المستوى وهو في التلاجة، لا مش في التلاجة، ده في الديب فريزر من قبل مونديال الأندية ولا أعرف سبب غيابه. وزاد أبو تريكة: بالتأكيد طارق العاشري كان له سيناريو معين، لكن لو كان بدأ بنفس التشكيل الثاني كان سيقدم أداء أفضل، خصوصا وأن العناصر التي شاركت قدمت مستوى طيب، لكن العشري لم يوفق في اختيار التشكيل الأفضل لبدء اللقاء. وتابع أبو تريكة: الأهلي لديه نجوم كثيرة ظهروا بمستوى قوي أمام الاتحاد مثل وسام أبو علي وعمر كمال عبد الواحد وكذلك كريم فؤاد، ودائما يكون جاهز للمشاركة، وأتمنى أن يكون أساسيا في المرحلة القادمة في النادي الأهلي. وأتم أبو تريكة: عمر كمال عبد الواحد في مركز الظهير الأيسر لن يلعب كرات عرضية كثيرة، بينما عندما دخل لعمق الملعب سدد كرة قوية سكنت الشباك. ولكن أين كريم الدبيس من المشاركة مع النادي الأهلي؟